طيب إيه المرحلة اللي كانت بعد كده؟ بعد إنكار السنة انتقلت لمرحلة العلمانية، إن الدين ملوش دعوة بحياتنا أو بتصرفاتنا. خطوة ورا خطوة يعني. بالظبط. وبعدها اللادينية، اللي هو في إله بس ملوش علاقة بالأديان، لحد ما وصلت للشك التام في وجود الله. بقيت في المرحلة دي مشوشة جدا، وكأني معرفش نفسي، ومعرفش حتى اللي أنا مؤمنة بيه ده صح ولا غلط، وكأن كل شيء حواليا ما بقاش عندي ذرة إيمان بيه. إحساس الفراغ اللي بيجي بعد آخر حباية في السبحة لما بتقع ده بيكون عامل إزاي؟ هل فكرتي مثلا في الانتحار الفترة دي؟ ناس كتير ممكن تتخيل إن ده مسار طبيعي للعدمية. لا خالص، ما فكرتش في الانتحار. أنا كنت ببص للحياة في الوقت ده كأنها قطعة البيتزا اللي بحبها. تشبيه غريب ومثير للانتباه بصراحة. إزاي يعني حتة بيتزا؟ يعني بما إن دي حياتي الوحيدة ومفيش آخرة ومفيش حساب ولا جنة ولا نار، يبقى دي حتة البيتزا بتاعتي، ولازم أستمتع بيها لآخر قطمة. يعني ده التطبيق الحرفي لمذهب المتعة، إن الإنسان بيحاول يخلق معنى من خلال اللذة وتجنب الألم. بالظبط كده. كنت حاسة بحرية مطلقة في الأول، بس التناقض بقى إن المتعة دي اتحولت بسرعة جدا لضياع وفقدان الهوية، وده اللي ما كنتش عاملة حسابه. الإلحاد غيرني في كل حاجة،